كمان. هلا روح لعند اخوي وقله يجي يحممني لانه انا كتير مليت وكتير مشوب وعن جد عبالي العب بالمي كتير كتير. يا الله بلكي ما اقتنع، لازم احاول خليه يقتنع يجي يحممني. امشي روحوا معي خلونا نروح نقنعه. لكي نسيت شغلة، نسيت الطريق من هون من هون من هون. يا ربي. آدم قدومي قدومي please خلينا نتحمم، قدومي please قوم معي خلينا نروح نلعب. شيل هي من ايدك. okay حبيبي هلا راح نتحمم انا وياك، بس ما تقول لماما انه هاي نحن تحممنا. تكرم قدومي، ما رح خبر الماما بشي، انت بس قوم حممني لانه انا كتير مشوبة please. اخ يا مرتي انا ما عم بقدر اشيلك لان انت كتير تقيل، ما عم بقدر اشيلك. اخ sorry. هلا ادم افتح الباب منيح وشيلني رح توقعني. يلا بفتحه بفتحه. يلا مرت لا اشلحك مشان نروح نتحمم. يا الله طيب انه انت كيف بدك تشلحني؟ استنى استنى لا تتركني، لا بخاف اوقع. ما تخاف انا معك، ماسكتك. تمام okay شلحني هلا انت. okay. هاي واخيرا نحن شلحنا بدنا نفوت نلعب بالمي. يا عمري هلا بدنا نفوت انا وياك نلعب بالمي. قدومي انا كتير متحمس. دخيلو جماله مروتي. انا بدي اشغل المي انا. ياخ بلشت خاف انا. بلشت خاف شوي شوي. ايه لا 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 تكت علي كتير مي فورا، بلشت خاف انا خلص ما عاد بدي. ما تخاف مرت حبيبي، ما تخاف انا معك، مو معك انا. ما عاد بدي خلص، انا بدي اطلع خلص انا. مرت انا بدي اخليك هلا تلعب بالمي. هي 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 تعال عندي تا. هلا بدنا نحط الشمعتين. يلا 1 2 3. حطيت لك شامبو. هلا ريحتك بدها تصير بتجنن. اخ على هالشعرات الحلوين. دوتا تعال عندي، أنا ما بستحكم لك. يا الله على هالشامبو، اخ والله ريحته كتير حلوة، عبالي اكله. عن جد طعمته كتير طيبة، حبيته حبيته حبيته. سيسان شو حلوين. لك يقبشني الجمال، حمامك سعادي حمامك هنا، خلص دورك انت وهلأ دوري انا. لك قدومة جبت على عيني، شوف كيف اجت على عيني. معلش معلش ما فيها ان شاء الله بغسلك اياها بالمي. يلا اغسلي اياها بالمي، اعطيني انا بغسلها. ايوه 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 ايوه. لك ميرت خلص عم تشرب المي. اي عم تشرب المي ميرت، كل نهار بس افوت هاي العب معك بالمي هيك بترشني. ايه قدومة انا بحب رشك بالمي، انت كمان روحت لعيني، شوف كيف عيوني صاروا يحرقوني. بدي رشك بالمي، ها بدي رشك بالمي انا. يلا بدك من يا مدروتة. انا كثير متحمس، بدي امسك هاي وشد اقلعها كلياتها. اوف يا انا حممتك كتير، صار دوري انا اتحمم. وها هلا بدي احط شامبو على شعراتي مشان ريحتي تصير كتير حلوة. يلا حط شامبو على شعراتك قدومة قدومة. ياخ ياخ ادم، لك انت خلعت شعرك لسه كل شوي عم تفرك، ليش كل هذا عم تفركه قوي؟ خد هاي الليفة كمان تليف ليف جسمك فيها مشان يصير ريحتك كتير حلوة. وين المي؟ ليكا ليكا خدها. لا ما احلاك يا ادم. يا عمري اللي طالع من الحمام هاي الغدود. قدومة. راح الأساس بده يساوي لي حليب بس كتير تأخر. آدم أحسن شي إني أروح شوف وين صار. يا رب يا كريم. ها بدي أحاول أنزل. أخ أخيرا قدرت أنزل، والله إني تعبت. رايح أشوف وين صار آدم، كتير تأخر وأنا نعسان. أدومة شو صار معك؟ والله أنا كتير نعسان وبدي أشرب الحليب وبدي نام. أنت كتير طولت علي، ما خلصت هالقنينة الحليب. Sorry ميرت حبيبي، هلا بسوي لك الحليب ورايحين ننام. تمام أدومة، يلا ناطرتك أنا، والله لأن كتير نعست وبدي أشرب حليب وبدي نام، أنا كتير تعبان. يلا بقيلي شوي بتخلص ميرت، هلا نحط الحليب. شوفوا هاي لنحط الغطا وهلا لنحرك الحليب. شوف هاي تحممنا وشربنا حليب وهلا بدنا ننام. شكرا حبيبي، تصبح على خير. انت بخير. يلا تنام يلا تنام، أذبح لك طير الحمام، روح يا حمام لا تصدق، تضحك على مروت لينام. بطلوا صوت مرتنا وخلينا نطلع من هون مشان ما يفيق. يلا يلا تشاو، ما نسكر الباب قبل ما يفيق. اوف واخيرا نام. بما اننا نمت لا تنسوا تحطوا لنا like واشتراك وتفعلوا زر الجرس. يلا bye.